السلام عليكم ورحمة الله. هنايا غادي نكمل معكم هاد الخدمة هادي، بديتها معكم في الرقبة في الدورة ديال العنق. خدمت معكم هنايا بناء الغرز ومن بعد كتخدموا عليه، خدمت معكم هذا السهم هذا، ودابا غادي نكمل معكم السهم الثاني. هنايا كنحسب 10 ديال الغرزات هادو اللي وحده فوق وحده، كنحسب 10. هنايا غادي نبداو هاد السهم هذا، غادي نجيو لهنا غادي نخدمو غرزه وحده، غادي نخليو غرزه وغادي نخدمو اللي موراها. وغادي نخدم الوسطانيين غنعمرهم. اللي بغات البدايه ديال هذه ترجع للفيديو اللي قبل. هنايا غادي نخدم، تبقات لي هنايا جوج غرزات، غادي نخلي وحده ونخدم الاخيره غرزه في الثوب، جوج غرزات على هاد العوينه، وغادي نعمر الباقي حتى نوصل للعوينه الاخرى وغادي نخدم عليها جوج غرزات. هنايا هاد العوينه هادي غنخدم عليها جوج غرزات، نخدم هاد الغرزه هادي اللي بقات هنايا. هنا غادي نخدمو جوج غرزات. في السطر الاول خدمنا غرزه وخلينا اللي موراها، هنا غادي نخدمو جوج غرزات ونخليو الثالثه، نخلي هادي وغادي نخدم هادي. بحال هكا. غادي نخلي هادي وغادي نخدم هادي اللي فوق هاد العوينه هادي، نخدم هاد الغرزه هادي، غرزه في الثوب، ونعاود نعمر بنفس الطريقه. كل عوينه نخدمو عليها جوج ديال الغرزات. انا خدمت حتى وصلت هنايا، دابا خدمت هنايا 3 ديال الغرزات وغادي نخلي الرابعه ونخدم اللي موراها. غادي نخدم هنايا 3 ديال الغرزات في الوسط، غنخلي هادي وغادي نخدم هادي. غرزه في الثوب، وغادي نخدمو عاوتاني كل عوينه فوقها جوج غرزات. هنايا انا خدمت 4 ديال الغرزات هاد المره، وغادي نخلي الخامسه وغادي نخدم وحده اللي بقات ليا في الوسط كما كتشوفوا. غادي نخلي اللي موراها النيت وغادي نخدم اللي مورا هاد العوينه هادي، عفوا اللي فوق العوينه وصافي. وغادي نكمل 4 اللي بقاو ليا، عفوا 3 اللي بقاو هنايا، وبهادي الرابعه. هنا انا بدلت الحرير وغادي نخدم عادي، كل عوينه دائما بجوج غرزات. هنايا 4 الغرزات وهذه الخامسة. صافي وصلنا للعوينه الاخيرة. déjà جاونا 5 ديال الغرزات من هنا و5 ديال الغرزات من هنا. المهم انا خدمت هذه فوق هاد العوينة، غادي نخلي الوسطانيه وغادي نخدم فوق هاد العوينة هذه باش تكون عندي هنايا عوينه وحده، ونكمل الغرزات اللي بقاو ليا. وهكا تسالى السهم ديالنا. دابا غادي نبقاو نخدمو غير ال simple حتى نتحصلوا على الطول اللي بغينا بيناتهم، ونعاودو نبداو نفس البداية ديال هذه. ما تنساوش الاخوات بارطاجيو الفيديو، like وتعليق، جزاكم الله خيرا. ونتلاقاو في فيديو جديد، واللي ما فهمتش شي حاجة تخليها ليا في التعليق، ومع السلامة.